تفضل. نبلش بال session 1.2 اللي هي حنحكي كمان تفصيل اعمق شوية عن ال conceptual data model في استعمال ايش؟ لغات ال OR. طيب هذول ال slides دائما بيكون في بداية كل session. ها؟ وملاحظة، في حدا وانا في ال break حكى لي في شيء اسمه object relational، في شيء اسمه ثاني ORM، هو نفسه؟ لا، احنا بنحكي عن object role modeling مش عن object relational mapping. بس هاي للمعلومة، يعني ال ORM بنحكي عن object role modeling مش عن object relational mapping. طيب هاي في عندنا، نرجع على المثال تبعنا. هاي في عندنا ايش؟ كنا room، وفي إلها في عندنا time، في عندنا وقت، في عندنا نوع الكود تبع النشاط ال activity code، وفي عندنا ال activity ايش؟ name. هي نقرا الموديل، نقرا لنا الموديل، نبدا من هون. ال activity has activity name، وال activity name refers to activity code. تكمل. طيب ال room at time معين is booked for activity. ال room at time is booked for activity name that has activity that has an activity. ال ORM هي اقرب للغة تماما، تنقرا قراءة زي ما بتقرا الصفحة. هاي هون لاحظ انه هون زي ما كنا فيش class و attribute، كله object type. هاي object type اسمها room، هاي object type اسمها time، هاي object type اسمها activity، هاي object type اسمها activity، وفي بينهم ايش؟ relations. لاحظ هون هاي relation في ثلاث اجزاء، هاي relation ايش؟ من جزئين، هاي من جزئين لانها علاقة بين شغلتين، two object types. هاي لانها علاقة بين ثلاث. هلا لاحظ انت لو بدك تتصور، لو بدك تتصور انه كيف تخزن المعلومات، لاحظ انه هاي activity، هاي ال activity هاي كود، والشيء الثاني اللي هو ال activity name هي ايش مخزن هيك. لاحظ هذا ال table هذا ايش؟ معمول باليد، وكانه هاي الموديل تبعه، وكانها هي مش بكل شيء بتتخزن ال data، بقول وكانها تتخزن، وكانها بحط خطين تحت، وكانها تتخزن بالطريقة هاي. هلا الثالثة نفس الشيء، ال room مع time معين مع ال activity معين. ندخل شوي هلا بال data. تتذكروا المثال اللي شفناه قبل شوي في ال session اللي قبل هيك؟ كان في عندنا movie، ال movie ايش؟ أنا بدي اقرا لنا اياها بس. Movie directed by a person. العكس اكمل، لا person is اقرا. Directs a movie. و movie Movie stand by person. Start. Started by person. و movie released in in a year، صح؟ طب سؤال. تنكرر، تفضل. اذا كان عندنا اكثر من object مثلا، كيف بدنا اكثر من ثلاثة object عندنا موجود، كيف بدنا زي هاي. اللي قبلها؟ ما ما سهل، اصعب، بتصير اصعب الاشياء. يعني حناخذ هاي الاشياء بس بتصير اصعب، مضبوط كلام حضرتك. دقيق. لاحظ انه عرفتها شو هاي معناها؟ هاي عكس هاي في القراءة، صح؟ مرات مرات بحطش، مرات بلزمش. هون على فكرة، هون برضه مرات بنحط هاي تبقى فاضية، بس واضح انه في اتجاه بالقراءة، صح؟ هلا كمان واضح لنا انه هلا هاي ال box شو هو؟ انه هذا ال box بيمثل طرف هذا اللي هو directed by، يعني اللي هو movie، والطرف هذا بيمثل ايش؟ person اللي هو direct. ال label، اسم ال label، sorry، ال label تبع هاي بسميها role، هاي role. يعني ال relation مكونة من هون من كم role؟ من two roles. ها؟ ال relation مكونة من two roles. هلا هذول ال two roles كل واحد منهم له label. ها؟ الشيء الموجود بالاحمر هاي constraints بنقراها شوي. طيب. ORM is a conceptual modeling language، وكذا ما قلت لكم فيها حوالي 15 نوع ايش؟ constraints. يعني معناها اخر غنية جدا، مش بس ال cardinality constraints. في 15 نوع constraints، وبالتالي تصبح فينا نكون بنسميها business rule language. هلا انا عملت ال ORM انه تبني database، شو تساوي؟ تعمل generate ل schema. حتى بيقولوا تعمل generate ل fifth normal form. حتى ال triggers مش بس schema. Automatically كل ال triggers هو ال 15 constraints فيها، هذول مش كلهم متمثلين في ال schema في ال DDL، كلهم بيطلعوا كمان بيطلع triggers. طيب هلا الهدف تبعنا من ال course نتعلم ال ORM مش لل database modeling. باكد بدنا نعلم general concept. طبعا انا مضطر اضرب امثلة في ال database بس عشان تكونوا عارفين database. هي امثلة، بس انتوا بنهاية ال course هتبقوا تبطل حتى انت نفسك، يعني هدفي اطلعك من ال database اعلى شوي حتى تصير تشوف الاشياء بطريقة اعمق. هذا الاصل ORM تعمل generate database. Later لانها very expressive صارت تستعمل في ال data warehousing، صارت تستعمل لل business rules، كلنا نعمل منها generate ل XML schema حتى form XForm، مش بس HTML form، XForm. تعمل schema، بتعمل generate، بيطلع لك ال form. انا حتى لما برمجتها شخصيا زمان، بترسم schema وبتدعس button واحد، فيش شيء ثاني، تعمل generate HTML ل form مع JavaScript كلب ال form، يعني عشان تعمل validity زي ما هو انا راسم ال constraints. في ناس باخذ فيها ايش؟ بيستعملوها لل requirement engineering. بس ملاحظات، يعني ال requirement engineering برسمها في ال ORM. واهم شيء احنا عندنا في الدورة هاي ان احنا نستعملها كمان ontology language. يعني نرسم ال ontology مش ب OWL، نرسم ال ontology ب ORM. و زي ما بقولها واحد ثاني، يعني برسم ال recipe، ها؟ انه واحد يعطيني وصفه اكلي برسمها ب ORM. لدرجة قديش انها بتسيطر على مخ الواحد لها طريقه تفكير. لاحظين؟ طيب. هاي مثال بلال، كيف تقرا اياه؟ لا هذا book written by author writes book. صعبة؟ طيب زي ما قلنا قبل شوي انه انا بدي امثل، لو بدي احط data وكاني بحط هون واحد وال title تبع ال book، وهون بحط واحد والمؤلف تبع ايش؟ تبع هذا ال book. اثنين introduction، هذا اسم الكتاب introduction to Java. اثنين هاي اسم المؤلفين، وكأنه. طيب هاي هذا شو بنسميه؟ شو هذول؟ نقول ال data. شو يعني؟ يعني هاي بنسميها ال population، السكان. هذا ال population تبع ال schema، هاي schema لها population. Population يعني ال data اللي هي طبعا مش داخل، كأنها. طيب هاي مثال ثاني، book written by author, book has title, book has ISBN. هاي شو هي؟ نعرف هاي شو هي؟ أميمة؟ Relation شيء بين class. مو اكيد شيء بين class. ها؟ Kind of product. Kind of product اللي بنسميها يعني subclass of، اذا بدنا بال ORM بنسميها subtype. مش subclass، الاسم اللي بستعمله بس هي نفسها. زي ال subclass في ال UML او ال subtype relation في ال entity relation. يعني ال book عبارة عن product. يعني ال book عبارة عن product، وال product يعني validated by price، وال price amounted to value و measured in currency. طيب هلا هاي كنا ايش بنسميها؟ بنسميها object type. مرات بنسميها concept، مرات class، يعني بالعالم ال ORM لما تقرا بيسموا، لما تشوف كلمة object type يعني class، يعني concept، يعني entity، يعني. وهاي بنسميها ايش؟ كلها relation. وهاي بنسميها subtype. راح هاي مع بعض، او هاي مع بعض، او هاي مع بعض، او هاي مع هاي، او هاي مع هاي، او هاي مع هاي. شو انا مسوي قاعد؟ الطرفين فيهم علاقة. هاي شو بنسميها؟ fact type. مش هي مش fact، هي fact type. ال population تبعها يعني ال price مع currency معينة او كتاب معين له type له ISBN معين، يعني ك data اللي بنسميها fact. الموديل تبعها بنسميه fact type. طيب هاي شفتوا هذا السهم؟ هذا عبارة عن ممكن هاي الشغلة unique، هاي unique. ايش انا بقراها يعني ايش؟ يعني الكتاب معين له at most 1 ISBN. طيب هاي نفس الشيء. كيف؟ كل كل ISBN لا at most 1 book. فهمتوا علي؟ هلا هاي نفس الشيء، هاي المكتوبة. هلا هاي uniqueness من نوع اخر، فهي فوق ثنتين. شو يعني؟ انه هاي وهاي مع بعض unique. بتكررش؟ يعني بتكررش الثنتين. كل كتاب له مؤلف مثلا. لا، كل كتاب ومؤلف ما بتكررش. كل كتاب ومؤلف ما بتكررش. اما المؤلف ممكن يكون مع كتاب ثاني، كتاب مع مؤلف ثاني. هاي بنسميها mandatory must. دكتور الشرح بحكي possible that a book is written by more than one author. It is possible that a book is written by more than one author. مش unique يعني. لا كل اثنين لا لا، شو unique؟ مع بعض. انه اثنين مع بعض unique، مش واحد. بس هاي الحالة unique. يعني مش ممكن الكاتب والكتاب يتكرروا مرتين. بالضبط. لانه راح يكون نفس الكاتب. يعني الكتاب ممكن يتكرر اسم الكتاب، ممكن المؤلف يتكرر، بس اثنين مع بعض بس اثنين مع بعض. ايوه. هلا هاي نسميها mandatory constraint. على فكرة حنيجي للتفصيل اكثر بعدين، بس هاي هيك يعني تحمال، لازم نحمل. هلا هاي بنسميها mandatory. شو يعني mandatory؟ يجب. يجب، زي not null. يعني فيش كتاب ملوش ISBN. يعني each book must has at least one ISBN. طيب هلا هاي لاحظ هاي شيء هي الرسم الزاوي. لا هي رسم الزاوي. هلا هاي عبارة عن ontology مكتوبة بال ORM. هذا مثل ال ontology. هاي ال ontology بنسميها ontology. طبعا هاي بس مثال عشان اورجيك، احنا حناخذ هاي الاشياء بال tutorial الرابع عن ال ontology. بس كيف هال ontology هاي هي عبارة بتمثل الشخصيات القانونية في القانون الفلسطيني. هاي شجرة الشخصيات القانونية، هاي ontology الشخصيات القانونية في القانون الفلسطيني. شو يعني؟ يعني شو الشخصيات القانونية الفلسطينية؟ اما اعتباري او شخص مستشار، رئيس، اعتباري، مكتب، زي شخصية اعتبارية. شخصية اعتبارية. وشخصية يعني هاي شخصية قانونية. هاي شخص قانوني، هنستعمله. هاي شخص قانوني. يا هو شخص طبيعي يا اما شخص اعتباري. يا شخص اعتباري. طيب شو الشخصيات الاعتبارية؟ الشركات، المؤسسات، الجمعيات، المستشفيات، كل زي هيك. الشركة. طيب أول شيء الدولة شخص اعتباري صح؟ اعتباري صحيح. اعتباري. الشركة اعتباري. اعتباري. هيئة محلية اعتباري. طيب نقابة اعتباري. جمعية، لاحظ اتحاد جمعيات بس شخص اعتباري بس مش نفس شخصية الجمعية. بس هذا المثال انت مهم جدا. هذا مش مثال. هذا بنينا ال ontology زلناها، هاي جزء من زلناها مبني. لا بدنا نشتغل عليه. مبني مبني وانتهى. لأنه هذا في مشكلة عندنا عندنا كوزارة بنعاني من هيك شغلة. هذا مبني مع محامية، اندرس كل القانون الفلسطيني عشان نعمل هاي الشغلة. شايف؟ طلع ما خلصناش. هلا هاي صار هاي شخص اعتباري، قلنا الدولة شخص اعتباري، اتحاد شركات شخص اعتباري، شركة شخص اعتباري، بس دي بالك هاي شخصية طبعا هاي شخصية. هلا الهيئة محلية شخص اعتباري، مجلس خدمات مشترك، جمعية، اتحاد جمعيات، نقابة، اتحاد نقابة. طيب هلا نيجي ننزل بالشغلة. نيجي ننزل في كل واحد منهم. ها لو شركة في عندنا نوعين من الشركات. في عندنا شركة عادية وشركة مساهمة. ما خلصتش أنا، بس أنا بجيب سامي وبعدين ننزل بالشجرة كلياتهم. روح على زنارة تلك، كل واحد من هذول نازل لتحت. في ناس كل الشجرة. شركة غير ربحية، في شركة ربحية وشركة غير ربحية. طيب أما هلا موضوعنا هو ايش هو؟ هاي شيء هي دولي. أنا شايف ضابط اقرأ. تتكون من دولة، دولة تتكون من سلطة قضائية. على فكرة السلطة القضائية جزء من دولة. طيب شخص اعتباري هاي sub-type. لا هاي شركة جزء من اتحاد شركات، واتحاد الشركات يتكون من شركة، من شركة. صح. شركة وين ال uniqueness هون؟ بصيرش يكرر يعني مع اخر، يعني مع اخر اتحاد الشركات كون اكثر من شركة. يعني الشركة نفسها بتتكون. وانتم اللي فيها مجلس خدمات مشتركة او الشركة. هذا المحلية ولا تكون في اكثر من مجلس خدمات مشترك. بس مجلس خدمات مشترك بجوز يشمل اكثر من بجوز يشمل، طبعا. هي كيف مثلناها مثلناها بال constraint. هاي الاشارة كمان. شايف هاي ال constraint. هلا لاحظ كمان، هل كمان لازم يكون mandatory؟ must اتحاد الشركات لازم يتكون اكثر من، هلا لازم يتكون من شركة. لا هذا ال constraint بيقول لازم يتكون اكثر من شركة، هذا ال constraint بيقول لازم ايش؟ at least شركة، at least شركة مثلا. هلا هذا constraint من نوع اخر بفسره بعدين. ففي عندنا هاي مثال على ontology مبنية، هاي مش data، هاي مش database schema. بس عشان اورجيك، بس عشان اورجيك انه انت تقدر تاخذ هاي اللغة تستعملها شغلات كثير جدا. طيب بعد ما شفتوا هاي وهاي وهاي، اني اسهل وحده؟ لا مش عشان تقولوا انا على فكرة طول حياتي كل ابحاثي عن ORM، فانا pro ORM، بس يعني مع هاي بديش تشربوا مني هاي الشغلة. لا اذا انت اقتنعت تكون pro، ما اقتنعتش عليك. هلا انا اللي بدي اقوله nice for picturing database schema اللي هي انا بضل اخربش فيها، مش عارف شو سبب خربشتي. خلص فبدخل على فكرة انا مش متاكد اني غلطان. انا مش متاكد اني غلطان، انا اشك بس في هاي. لا هي عبارة عن entity relation بس. هسه هي هاي هاي غلاف مع ال UML صحيحه، هذيك الاشارات. انا بتاكد منهم، بتاكد منهم انا قديش انا بستعملها. طيب على كل حال ال ER يعني وكانها close picture عن ال database schema، وال UML وكانها close picture عن ال classes تبعونها في البرنامج. ها صح، انت ممكن تستعملهم لل data modeling مضبوط، بس طبيعتهم انهم اكثر قربا لل physical او لل logical implementation. ال more conceptual اللي هي ايش؟ انها more conceptual انجاز التعبير. طيب المحاضرة هاي خلصت، ال reference لها دائما نقعد في هاي كل محاضرة references. هذا الكتاب chapter 1، وهاي في عندنا موقع زنار يعتبر كمان reference لهاي المحاضرة اذا بدك تشوف تطبيقات على هاي الاشياء. بس صراحة بدك ما نطلعش برا، ندخل في ال session اللي بعدها، بس ناخذ دقيقتين واحنا هون يعني. تسمع. بس فرجينا بس رسمه. انتهى.